كتعرفوني، دوزت البطوله، كنت في الفتح، في الوداد، كنت adjoint، كنت entraîneur، كنعرف ال public ديالنا. عمري ما غادي نتقلق، عمري ما غادي نتقلق عليهم. علاش؟ في حق ديالهم يتقلقوا وكنعرفوهم. حنا قلت لكم في la Coupe du monde في 2022، مره مره غير رجعوا في شنو قلت لكم، comme le Marocain il est émotif، il a besoin de confiance. ملي كتعطي له الثقه يقدر يدير اللي بغيتي، يقدر يدير لك une fusée ويمشي في مارس. خصو غير الثقه، وحنا كنبقاو مغاربه، حنا خصنا la confiance. بالحق كنعرف aussi que على الصباح يقدر يتقلق عليك وبالليل يعرض عليك اجي تاكل في الدار. C'est ça le Marocain. Donc تقلقوا في الماتش مالي، قبلناها، سكتنا، وكنامن ان شاء الله بغينا نفرحوهم. شوف، حنا كنبغيو هذا الجمهور، كنبغيو هاد البلاد ديالنا، كنبغيو نتقاتلوا عليه. عمرنا غادي نديرو un résultat بحال اللي حنا ما بغيناهاش. الدراري باغينها، وغير غنطلب منهم يتجمعوا ان شاء الله. دابا بدات la compétition لينا كاملين، دابا عاد غتبدا، خصنا نتجمعوا l'union sacrée، والله ما غاديش يخيبنا ان شاء الله.